Aslema, Enara Kano, étudiante à Tunis Business School, j'ai 20 ans, je suis la cofondatrice de la startup Vergy. Nour Abdullah, étudiante Tunis Business School, 20 ans, fondatrice de Vergy. L'idée de Vergy جاتنا في صيف 2016 اللي هو كان صيف سخون برشا. ستي كانت كل مرة تبعث لنا ميساجات باش نقصوا في الكونسوماسيون تاع كورون، غادي جاتنا الانسبيراسيون باش نبداو ستارت اب تخدم في السيكتور دي زينيرجي. دونك قلنا علاش مش كل تونسي يولي يصنع الانرجي نتاعو وحده، ومن غاديك صنعنا ان سيركوي اللي ياسور الكونفيرسيون تاع الانرجي سينيتيك الانرجي الكتريك. الانرجي سينيتيك هي الطاقة الحركية. دونك وبعد نعملو ستوكاج نتاع الالكتريسيتي اللي ننتجوها. السيستم نتاعنا هذايا خممنا كنا نركبوه على اي سيستم اخر يخدم على معناها ان موفمون دو روتاسيون، وبدينا نركبو فيه على البسكليتات نتاع السبور اللي هو الحاجه اللي نصنعوا فيها تا. بون هو اللي دار بقينا احنا 8 شهور التالي تلامينا 9 من الناس في طاوله، وبدينا نطرحوا معناتها في كيما حكيت لك المشكله هي المشكله تاع الالكتريسيتي. هي الوغ فما شكون منا معناتها قال لي دي هذه سرع، وبدينا نخدموا عليها الكل، نعملوا في لي ريشيرش اسكو موجوده مش موجوده، نحاولوا معناتها نعملوا الماكسيموم باش نطوروا الفكره باش تكون حاجه معناتها فيزاب. دونك انجاز هي كومبيتيسيون دونتربرونيا اللي هي يعملوها انجاز العرب اللي هي ممبر في جونيور اتشيفمنت وورلد وايد. دونك احنا شاركنا من الاول في الصيف في مسابقه انجاز اترافير الفاك نتاعنا اللي ديما دي ستوديون منها يشاركوا، وربحنا على l'échelle nationale. On a pris la meilleure jeune entreprise en Tunisie pour l'année 2017 et on a représenté la Tunisie en Égypte parmi 10 autres pays arabes et on a eu le prix de meilleure jeune entreprise au Moyen-Orient et Afrique du Nord ولا أفضل شركة طلابية لسنة في الشرق الأوسط الشمالي الأفريقي لسنة 2017. ما كانتش سهلة هي كيفاش نخدموا من الأول من بعدنا كيما حكيت لك 8 شهور التالي كنا نخدموا نعملوا عملنا برشا ريشيرش، قسمنا لي تاش مع بعضنا، هبطنا للشوارع ندوروا ونسالوا، سالنا برشا عباد قالوا لنا قيلكم منها فكره ماكمش باش توصلوا لحد شيء، بورتون حطينا في قلوبنا وبقينا نخدموا، وحتى كي شاركنا قالوا لنا ما عندكم وين توصلوا بالليدي ما عندكم وين توصلوا بها بورتون ربحنا في تونس ومشينا بها ومشينا بكلامهم اللي احنا ما عندنا وين نوصلوا بورتون ربحنا معناتها احسن جيزه في مصر. دونك سي اون فيرتي بور نو معناها كتوين سا سورتو حنا معناتها اكثريتنا دي بيزنس ستودنت، معناها ما عندناش شكون معناتها انجينيور، معناتها ماناش دي انجينيور لامبوسيبل il n'est pas tunisien. نحن في توا في الفاز نتاعنا في فيرجي، نحن توا خلطنا الفاز كنا قاعدين نحضروا في البرودوي فيني كي فا تيتر كوميرسياليزي. دونك مازلنا ما بديناش في الماس برودكشن ولا ما بديناش في البرودكسيون ماس، قاعدين نلموا نعملوا في لوفي دو فون بور برودوير ان برودوي فينال كي فا تيتر كوميرسياليزي. ودونك هذيك هي ليتاب اللي فيها. اما التقسيم بين وقت القرايه ووقت الخدمه ماهوش ساهل برشا، قاعدين معناها ناخذ في برشا وقت من القرايه للخدمه معناها، وهكاكا كل على حساب النوم على حساب تفرهيد وكل شيء. مي سا فو لو كو. C'est prévu pour 3 autres mois. Le troisième prototype. مع كل بروتوتيب قاعدين نلقوا معناتها في تكنيك جديده تخرج لنا اكثر اوتبوت اكثر معناتها، وكل مره نتفاجئوا قداش احنا ديزاين اكثر، وديجا معناتها قاعدين نتفاجئوا قداش احنا معناتها بالريشيرش نتاعنا نجمنا نقووا معناها في نقووا في الكاباسيتي نتاعها. فوالا ديجا من البروتوتيب الاولاني معناها البرودوي الثاني كان فما 5 سيمين بينات الصناعه نتاعهم هما زوز، اي اون ريوسي معناها فير ريدوبلي الروندمون نتاع البروتوتيب بار 10 فوا. دونك هذيك توا قاعدين نحسنوا فيه اكثر. دونك فيرجي معناها مازالت كي شاركت في صالون رياده الاعمال، وغاديك ديجا اون اي معناها parmi on était parmi les top 3 في الرياده يونيفرسيتي تشالنج. اي ما عندناش برشا ملي قالوا لنا الهيلث برايس فاونديشن qu'on vient d'être sélectionné pour représenter la Tunisie en Australie dans la compétition de Health Price اللي هي compétition تاع entrepreneuriat social. دونك فيرجي هي باش تكون l'entreprise التونسيه الوحيده من تونس كامله اللي باش تمثل تونس في استراليا. واما هي حاجه معناها سي ان اونور معناها بور نو كدي ايتيديون تونيزيان باش نمشيو نمثلوا بلادنا مره اخرى، وان شاء الله نشاركوها مره اخرى. مي ان ميم طون هي حاجه اللي ما نجموش نخلصوا لي كرو نتاعها بيسكو
استراليا ماهيش قريبه معناها وغاليه على الاخر الكلفه. دونك اوني على ريشيرش دو سبونسور. الكومبيتيسيون باش تكون du 9 au 11 mars 2018 اللي هي دات قريبه على الاخر. Et voilà. هولت برايس هي أكبر كومبيتيسيون دونتربرونيا سوسيال في العالم، شاركوا فيها أكثر من 150 دولة. نحن في تونس صاروا دي كومبيتيسيون في الاد كامبس ايفنتس اللي هو في كل كامبوس يعمل الكومبيتيسيون تاعو وحده. احنا ما شاركناش في الاد كامبس ايفنتس بيسكو لا بلوبار دو نو معناها ايتي دي اورغانيزاتور في سيت كومبيتيسيون في تونس، مي شاركنا في الكومبيتيسيون ريجيونال اللي هي كانت اصعب. يافي 15000 ابليكيشنز من العالم الكل، 3000 ont été sélectionnés باش يمشيو يتقسموا على 15 دولة في العالم. دونك بارمي 3000 هذوكم احنا لونتربريز الوحيدة التونسية اللي ماشية لاستراليا. حتى تو بعد ما كملنا لي كومبيتيشن فما معناتها فما شكون معناتها قاعد تدز معانا، ومعناتها وحنا اصلا كي بدينا فيها كبزنس ستودنت هيك معناتها مستقبلنا وشنو باش نخدموا معناتها باش نتعبوا عليها وباش نوصلوا بحاجه. علاش؟ خاطر احنا عندنا معناتها نطمحوا اللي باش معناتها باش فيرجي نوصلوا نخلطوا باش نعطوا 5% من 30% اللي حاطتها ستيك بوت باش من الانرجي رينوفلابل. يا الوغ افيك فيرجي معناتها حسب السيلز بلان اللي عندنا نحبوا نوصلوا معناتها من 5% هذيك. معناها ماناش نوقفوا لهنا، ماناش حاجه باش نوقفوا فيها، تعبنا الكل هذا مش بتاع واحد شغف تاعو. دونك بور لو مومون احنا اوني 8 كوفونداتور اللي هي برشا نعرف، اما استفولكو علاش؟ خاطر كل واحد يعرف روحه فاش يعمل، مقسمين لي تاش دو فاسون كل واحد عنده حاجه هو بالرسمي كومبيتون فيها يعرف يخدمها بالكدا. دونك كل واحد شاد خدمته، هذاك علاش قاعدين اون افونس وقاعدين نحققوا في البروغري اللي نعملوا فيه توا. ان شاء الله لي ممبر نتاعنا الكل يكملوا معناها في فيرجي، مانيش نبي نقصوا هناك كما قالت نور. فيرجي هو البروجي نتاعنا، سي نوتر بيزنس اللي اون فا لو كونكريتيزي وباش ندخلوا به المارشي التونسي، وان شاء الله زاده نساهموا به ب 5% من البرودكسيون ناسيونال اون الكتريسيتي كما قالت نور. بون الميساج نتاع اللي هي مهما يكون فما عباد، مهما يقولوا لك اللي انت ماكش باش توصل، مهما يقول لك اللي هو مش دومين نتاع قيلك ولا تونس بلاد ما تنجمش تستثمر فيها، استثمر في روحك تعرف قداش نجم تطلع ببلادك. تونس مازال فيها الخير، تونس فيها كل شيء، واحنا كتوانسه من واجبنا كوننا نحن نعطيو لبلادنا من غير ما نقعدوا نستناو في كل مره هي اش نجم تعطينا. كل شيء تونسي وكل شيء تونسيه عندهم في داخلهم الحاجه اللي تخليهم كونهم يوصلوا ويحققوا الطموحات نتاعهم الكل هنا مش في بلدان الاخرين. ميرسي. نحب نقول زيد مرة أخرى اللي أنا انفستيسمون في الجونيس تونيزيان ماهوش انفستيسمون خاسر، عمرك ما باش تكون خاسر كي باش تحط فلوسك باش تعاون بها شباب بلادك، واللي سورتو شباب بلادك اللي كل مرة قاعدين ينوروا في تونس ويهزوا لها في العالم نتاعها في البلدان برا. دونك سوبورتي نو، سوبورتي لا جونيس تونيزيان وعاونونا pour conquérir la scène australienne avec l'esprit et l'énergie de la jeunesse tunisienne. Merci.